يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية 10 عرض مقابي من؟ مقابي كفيل. مقابي من؟ كفيل. منو بطل العالم؟ انت ابو علي. بس؟ بس انت. اسد لو مو اسد؟ اسد. لا والله. والله. بطل العالم لو بطل العالم عمك. بطل العالم. قول يا الله ورزق رزق عاد. يا الله. هي الصلاة على محمد وال محمد. اكبر قطعة بالعالم هاي. 220 في 240 اذرع وقول رزق رزق عائلتي. هي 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 هي. لا تطلع لباس عمو، وزع هذا اعطوني عندي، اعطوني عندك شحشتين. تعال. جنطتها وياها، بدون ما هاي ترند عندي بالمحل، جنطتها وياها. كل العالم يبيع ب 15، بس يمي قطعتين ب 15. عندنا رحمه، مو لو غلطان، عندنا رحمه لو ما عندنا رحمه؟ ان شاء الله. اكو رحمه، لان اكو عالم ما عندها تاخذ هاي القطعة. مو لو غلطان. فعندنا شنو هاي وين صعد؟ صعدوني فوق. عندنا رحمه اللي يستاهلون العالم، هاي القطعة حصر عليها العالم، ليش؟ يقول لك انا ليش اروح اخذ ب 15 الوحدة؟ هيجي من يم ابو علي اسد. هو انت مصورها لهاي. هي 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 اقلبها هسه 8 2 ب 15. لحقي عوف الفيديو شو لحقي، تعال تعال يمي شوف الالوان. اخ تعالي جاي. شنو؟ تعالي جاي، هاي الوانها، تعاي تعاي، هاي الوانها وهاي طرحاتها والشريفه متحملنا ما يبقى. كلن واقفات، اذا اقول ابدا يملخني، بيش؟ بيش؟ 8 2 ب 15، عنواننا ضماننا، بغداد الحرية، تعاي، شارع العرض مقابل من الحج يقول، يقول مقابل الكفيل. مقابل الكفيل. دور عينك شلون درى مال الله هذا الحجي؟ ابو من؟ ابو غسان. ابو غسان هذا tracksuit باكر تاخذ tracksuit من عندي جدا حلوات. اكيد يعني. وبالعباس. ترى يصور ها. دا يصور باكر عمو ياخذ tracksuit من عندي، دا ابيعه ب 10 يبيع ب 15، يستاهل اخوي. اقطع ابو جبار.